اخيرا الحلم اتحقق واللعنه اتكسرت. الناس من امبارح ما نامتش. شايفين الناس عامله ازاي بعد الماتش امبارح؟ في كل حته في مصر، القاهره، اسكندريه، اسوان، منوفيه، كل الناس جريت جري بعد الماتش، قعدت تجري زي المجنونه في الشارع من الفرحه. اخيرا وصلنا لدور ال 16. تحس الناس كانت بتعيط من الفرحة. 92 سنة واحنا مستنيين اللحظة دي. 92 سنة شايلين شيلة تقيلة قوي. بالنسبة لنا كأس العالم ده كان عقدة، اللي هو يعني احنا فين وفين لما ان شاء الله اصلا ندخل اساسا كأس العالم ده. لكن امبارح يوم 3 يوليو سنة 2026 رجالة المنتخب في دالاس كتبوا تاريخ جديد تماما. بقينا من افضل 16 منتخب على مستوى العالم. لا، ده الفراعنه بقى رجعوا وهيعملوا بلاوي. طبعا احنا فراعنه واحنا اي حد ولا ايه؟ كان في قناه على اليوتيوب كانت بتعمل تحليلات وكده، فانا كنت بتفرج على قناه بريطانيه المفروض، فكانت البنت المذيعه بتقول ايه، انا نفسي استراليا تكسب. والتاني يقول طبعا ده مصر دي هتقدر تعمل ايه اصلا. بعدين بعدها بشويه قعد يتكلم يقول لك ايه، بس هو المشكله ان منتخب مصر فيه ناس كتير مشاهير، وعندهم محمد صلاح وعندهم ناس كتير معروفه، لكن مثلا منتخب زي المانيا انا ما اعرفش عنه اي حاجه، عكس مثلا منتخب مصر. وفي اخر الماتش بعد ما مصر كسبت لقيت البنت قاعده بقى يعني زعلانه كده، والراجل اللي جنبها برضه بنفس الحزن بيقول ايه، لازم مصر تكسب، شكرا يا تيم مصر وكده، وبيتكلم يعني بحزن شديد قوي. يستاهل. سنة 34 احنا كنا أول دولة عربية وإفريقية تدخل كأس العالم. سنة 34 كان في إيطاليا، رحنا لعبنا وللأسف طلعنا على طول، خسرنا 4-2 قدام المجر. وبرغم إن الكابتن عبد الرحمن فوزي سجل هدفين وأول هداف يسجل في كأس العالم، للأسف في الوقت ده رجعنا بدري قوي، محدش حس بينا أصلا. بعدها ب 56 سنة، يعني ده أجيال ماتت وأجيال اتولدت. 56 سنة، جيل كامل مات وهو بيحلم ان هو يشوف بس مصر في كأس العالم. لكن سنة 90 الحمد لله اخيرا جت الفرصة ان احنا ندخل كأس العالم من تاني. قدمنا كورة وقتها، يعني وقتها تعادلنا مع هولندا 1-1 بهدف ربنا يسامحه كابتن مجدي عبد الغني، قعد يذلنا بيه سنين طويله جدا قدام، بتاع 30 سنه مثلا. وبعدها تعادلنا مع ايرلندا 0-0، محدش كسب حاجه. واخيرا خسرنا من انجلترا وطلعنا سنه 90 من المونديال. تخيل كسرة النفس، قعدت 56 سنة مستني، في الآخر تطلع كده، واستنينا 28 سنة كمان لحد ما جت الفرصة من تاني، لحد ما رحنا روسيا سنة 2018 مع كابتن كوبر. أول ماتش كده بالصلاة على النبي خسرناه من أورجواي 1-0، وبعدين لعبنا روسيا خسرنا 3-1، السعودية 2-1. الصدمة كانت أصعب. كأس العالم بالنسبة لنا كمصريين كان دايما حلم بيقلب لكابوس، لدرجة إنه سبب لنا عقدة نفسية تخلينا دايما حاسين إن إحنا قليلين قوي قدام العالم كله، وإننا بنروح بس عشان مجرد كده إيه، واجب الضيافة أو واجب المشاركة وبس. ده إن أصلا دخلنا لحد بقى إيه ما جه العميد حسام حسن عشان يكتب التاريخ في مونديال 26 اللي بين ثلاث دول، واللي هي أمريكا، كندا، المكسيك. بدأنا المجموعات بتعادل قوي جدا مع وحش زي بلجيكا في ملعب سياتل. الماتش ده أهميته إن هو إدانا زي قوة وثقة بالنفس إننا نقدر نقف قدام المنتخبات الكبيرة. وأخيرا أول فوز لينا في كأس العالم لأول مرة في تاريخنا، وأخيرا كسرنا النحس وفوزنا على نيوزيلندا 3-1. 92 سنة بنستنى فوز واحد يا مؤمن، أخيرا جه. في الماتش الثالث اتعادلنا مع ايران، يعني للاسف ما فزناش صحيح، بس ضمن لنا ان احنا نصعد، وصعدنا لدور ال 32 عشان نواجه الكنغر الاسترالي في ملعب اي تي ان تي بدالاس تكساس يوم الجمعه 3 يوليو 2026. الماتش ده بالنسبه لنا كان حياه او موت، يا اما تكمل وتدخل دور ال 16 يا اما خلاص تروح. نقول خلاص عملنا اللي علينا الحمد لله، خروج مشرف. ماتش امبارح ده كانه حرفيا فيلم اكشن بيتلعب على النجيله، ده بجد. استراليا تحت قياده مدربهم توني بوبوفيتش، الفرقه بتاعته صحتهم مش طبيعيه. في ناس بتقول بقى استراليا ده فريق ضعيف، ده مش عارف ايه، الكلام جميل ماشي حلو. بعدين الواحد منهم قد ناطحة السحاب حرفيا، يعني حاجة كده انت تبص له فوق كده. هنعمل ايه يا عيني وسط الناس الغريبة دي؟ كابتن حسام حسن نزل بتشكيل وهو حرفيا عارف ان هو هينزل الملعب بمعجنة تكسير عظم في الملعب. كان في غيابات صحيح في الماتش امبارح، لكن بجد اللعيبة اللي كانوا موجودين قاموا بالواجب وزيادة. عمر مرموش وصلاح عملوا شغل عالي جدا امبارح، وعملوا قلق مش طبيعي. الميزة كمان عندنا ان محمد صلاح بيفكر كأنه قائد عسكري مثلا، بيوزع لعب ويخلق مساحات لزمايله وشغل كتير جدا. استراليا بقى يا عيني كانت بادئه الماتش بضغط صعب ومرعب. مش هنسى في الدقيقة الخامسة لبنى كلها كانت هتقف لما كريستيان فورباتو شاط كورة ناحيتنا، والحمد لله جت في العرض. دقيقة 13 بقى، يا سلام على الحلاوة، هتبقى نعمل ونلعب وبتاع، وهوب جول في استراليا. الدنيا اتهدت في القهاوي وفي الاستاد، وكل الناس المصريين كل المصريين اتجننوا من المنظر.
هو بجد احنا ممكن في احتمال ان احنا نكسب الماتش بعد الجول بقى استراليا اترعبت. يا نهار اسود، احنا كده هنخرج، احنا بتاع، لا ده ايه، احنا استراليين. فده بقى حاولوا يعملوا بقى يلعبوا بقى جامد ومش عارف ايه ويشدوا على نفسهم اكتر، بس احنا كنا واقفين لهم بالمرصاد، ما سيبناهمش خالص يعملوا حاجه بسهوله. لكن للاسف احنا عارفين ان الكوره الفرحه فيها ممكن تتكسر في ثانيه. دخلنا الشوط الثاني واستراليا خلاص حالفه، ما هي سايبه اي حاجه ومكمله ونازله بكل قوتها. كان في ضربه من استراليا ومحمد هاني حاول بكل قوته ان هو يشتت الكره، لكن للاسف تخبط فيه، تدخل جون عكسي في مرمانا احنا. اللي هو يعني هنقول ايه، بس تخيل بتحاول تعمل حاجه عشان تلحق نفسك وفجاه ترد فيك تقتلك. احنا قلوبنا وقعت في رجلينا بعد اللي شفناه ده. دي حاجه توقع اي فريق نفسيا. انت متخيل انت اللي بتجيب جون في نفسك؟ انت متخيل المنظر والموقف؟ كان ساعتها بقى هي خش التاني في التالت في الرابع وخلص خلاص. عملنا بقى بسرعه بقى تغييرات تكتيكيه وعملنا شغل بقى عالي جدا، وشال لعيبه ونزل لعيبه وعمل حوارات، لعيبه طلعت وفي ناس نزلت ومش عارف ايه، وعملنا شغل بسرعه جدا عشان نلحق الماتش. مش كده بقى الماتش عقرب في الاخر، يعني خلاص مبقاش فاضل اي حاجه، مبقاش فاضل غير دقايق حرفيا، ودخلنا في الاشواط الاضافيه واللعيبه جابت جاز خلاص، ما بقوش قادرين خلاص، يعني توتر مش طبيعي وجهد مش طبيعي. وصلنا بقى لضربات الجزاء. هي دي اللحظه دي تقريبا صمت تام، كلنا كنا قاعدين مترقبين. ضربات الجزاء هي اللي هتقرر اذا كنا ان او اوت. مدرب استراليا حاول يعمل لعبه خبيثه كده ساعتها، بس على مين؟ ده احنا الفراعنه. اول بقى ضربه لاستراليا، هاري سوتر شاط شوطه، بس بدل ما يحطها في الجون طيرها في السماء. يلا مع السلامه بقى. اول جون بقى كان لينا لما جه دورنا، اديناهم اول جون، هوب التاني، هوب التالت، هوب الرابع، والاستراليين ما جابوش غير جونين بس يا عيني. وكسبنا 4-2 وصعدنا لدور ال 16 أخيرا. بس عارفين إيه أكتر حاجة فرحتني بجد في الماتش ده؟ إن كابتن حسام حسن أول ما الحكم صفر النهاية نزل الملعب ورفع علم فلسطين جنب علم مصر، وهذا الفوز التاريخي ده لشعب مصر ولشعب فلسطين البطل. ودي لقطة بجد من القلب. يعني كان بره عايزين يحطوا اعلام الريمبو والحاجات دي بالعافيه، لكن احنا رفعنا علم فلسطين، فرحنا كل العرب مش المصريين بس. وخلاص هنواجه الارجنتين، مفيش مفر، في اتلانتا يوم 7 يوليو الجاي. الماتش ده هيكون تاريخي، ولو حصل وقدرنا نفوز على الارجنتين هنبقى عملنا حاجه عمرنا في حياتنا ما كنا نتخيلها. افرحوا يا مصريين، انزلوا احتفلوا، عيشوا اللحظه دي بكل تفاصيلها، ارفعوا راسكم في السماء، انتوا فراعنه، الحلم لسه مكمل. عايز بقى اعرف رايكم وتوقعاتكم للماتش الجاي. تفتكروا مصر هتفوز ولا هنروح؟ استني اراكم، ودعموا بكومنت ولايك وسبسكرايب لو عايز تتابع كل جديد.